السلام عليكم، معاكم وفاء، وفي الفيديو ده هنتعلم ازاي نعمل الدائرة السحرية أو الماجيك رينج. وزي ما قلت في فيديو غرزة الحشو هسيبلكوا الرابط بتاعه في الوصف، إن غرز الحشو من أساسيات تعلم فن الأميجرومي، فالدائرة السحرية كمان هي الأساس اللي هنبني عليه غرز الحشو دي. فلو حابين تتعلموا تعملوا دومة أميجرومي شبه دي تابعوا معايا لنهاية الفيديو. هشتغل بإبرة مقاس 4 ملم وخيط حجم وسط. أول حاجة هنعمل تقاطع من الخيط حوالين الوسطى والسبابة، وبالخطاف اللي في الإبرة ندخل من تحت الخيط السفلي ونسحب الخيط العلوي من التقاطع اللي عملناه، نلف الإبرة لفة ونسحب الخيط ونطلعه من اللفة اللي عملناها، وبكده نكون عملنا الدائرة السحرية. نبدأ نبني عليها غرز الحشو. في العادة أو في 90% من شغل الأميجرومي بيبنوا الشغل على 6 غرز حشو داخل الدائرة السحرية. وبعدين نسحب الخيط ده عشان نقفل الدائرة بإحكام. وبس كده نكون عملنا الدائرة السحرية وغرز الحشو الأساسية. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ولو وصلتوا لنهاية الفيديو فشكرا جزيلا ليكم، وأشوفكم في فيديو جديد بإذن الله. في أمان الله.